أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع تحريم الغيبة. إخوة الإيمان، إن من كبائر الذنوب ما عظم ضرره وزاد خطره، وإن من كبائر الذنوب التي حرمها الله تعالى في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم الغيبة. وقد حرمها الله تعالى لأنها يسبب البعد عن الأقرباء. إخوة الإيمان، وأما عن معنى الغيبة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، وهناك نصوص عديدة في التحريم من الغيبة. قال الله عز وجل في سورة الحجرات:
ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. فقد شبه الله المغتاب للمسلم بمن يأكل لحمه ميتا، فلو كان المسلم تفكر في هذا التشبيه لكان كافيا وزاجرا عن الغيبة. إخوة الإيمان، وهناك أحاديث عديدة للتحذير من الغيبة، فمنها أولا عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم النحر بمنى: ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، اللهم هل بلغت؟ رواه البخاري في صحيحه. إخوة الإيمان، ومن الأحاديث الثابتة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي المسلمين أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. رواه البخاري في صحيحه. والحديث الثالث عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما النجاة؟ قال: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. رواه الترمذي في صحيح، والحديث في صحيح الترغيب. إخوة الإيمان، ومن الأحاديث الثابتة الصحيحة عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. فلا تستسهل أيها المسلم إثم الغيبة ولا تحتقر من شأنها، فذنبها عظيم وخطرها جسيم. وقد كان أبو بكر رضي الله عنه في منزلته في الإسلام يأخذ بلسان نفسه ويقول: هذا الذي أوردني المهالك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، فقد أصبحت الغيبة مائدة المجالس وفاكهة المسامرة، فمنه المغتابين عن أعراض المسلمين. وقد يظن المغتاب أنه يضر بغيبته من يغتابه، ولم يدري أن المغتاب ظالم والمتكلم فيه مظلوم، ويوم القيامة يعطي الله المظلوم من حسنات الظالم. فنه المغتابين عن أعراض المسلمين، فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم: من رد عن عرض أخيه بعد الله عن وجهه النار يوم القيامة. رواه الترمذي، والحديث في صحيح الترمذي. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز.
اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلاء والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وصلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابه نبيك اجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.